السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو تاعي يلقاكم بخير وعلى خير. صبحت عليكم بالخير والربح، ووقت ما يدخل عليكم هذا الفيديو تاعي تاني يلقاكم بخير والعائلة بخير، وان شاء الله وليداتكم تاني بخير، والله يوفقهم في الدراسة تاعهم والله ينجحهم لكم. مادامهم راه في وقت تاع الفروض، ندعو لوليداتنا، نوضوا الصباح نبكروا نصلوا صلاتنا وندعو لهم ان شاء الله ربي يوفقهم وينجحهم وتشوفوهم في اعلى المراتب. ودائما دائما ندعي لكم ربي مع الصباح ونوضكم على هذه الطاقة الايجابية. شكون كيفي انا يدعي لكم يعطيكم دعوه الخير من غير والديكم. وانايا نشكر المشتركات الجدد اللي دخلوا القناة تاعي واللي انضموا واللي زارونا واللي شافوا القناة تاعي، نقول لهم مرحبا بكم في القناة تاعي. ونشكر تاني المشتركات تاعي القدام اللي ما ننساهمش كاع دائما، ونقول لهم شكرا على les commentaires الشابة، وتحياتي لكم وين ما كنتوا داخل الوطن ولا خارج الوطن. دائما كالعادة دائما الام الجزائرية تنوض الصباح تطيب قهوة لوليداتها، كيما انايا كيما هكا راني نوضتهم راني نقارع لهم. هنا راني نتقهوى وحدي بينما ما جاو هما باش يروحوا لل collège. هنايا كي كملت القهوة تاعي رحت مباشرة للفطور تاعي. راكم عارفين دائما الفطور يشدنا. درت هنايا شوية تاع زيتون، كان جا في خاطري شوية تاع زيتون درته لوليداتي. بغينا شوية نغيروا على المراقي الاخرين كيما اللوبيا العدس ال lentilles، بغيت ندير لهم غير شوية تاع زيتون في هذه القدرة اللي دائما نطيب فيها، وعجبتني الماكلة تاعها. هي الحاجة المليحه اللي في هذه القدرة ما نديروش الطوماطيس concentrée. هذاك الطوماطيس concentrée راكم عارفين تضر المعدة، والواحد تاني ما ينجمش لهذوك l'acide وكاع راكم عارفين تاع الطوماطيس. Alors هنايا نديرها انايا دائما من نطيب في هذه القدرة ما نديرش الطوماطيس concentrée. درت هنايا غير شوية تاع زيت كما شفتوني، مغرف تاع زيت ما كثرش ليدام بزاف. درت مغرف تاع السمن، ودرت حبه تاع بصل قطعتها صغير، حبه تاع طوماطيس قسمتها ما بين زوج، والزيتون هنا تاعي كنت مغليته déjà في الماء والسكر باش تروح لهنايا هذيك الملوحيه اللي دائما تجي في الزيتون. وكاين تاني اللي غليه في الماء ويدير البابه تاع الخبز باش يجبد هذيك البابه، تجبد كاع ديك الملوحيه. وكاين تاني اللي يدير حبه تاع بطاطا في وسط هذاك الماء، تاني البطاطا تقعد تجبد في هذيك الملوحيه تاني باش يقعد لنا الزيتون تاعنا بنين. وكاين تاني اللي ما يغليش يخليه غير في الماء يبدا يبدل له في الماء تاعه. هنايا زدت كروطه، زدت حبه تاع كروطه، انا بغيته بالكروطه كيما تاع بكري وكيما تاع العادة وتاع رمضان. زدت لهنايا les épices اللي تكونوا موالفينهم كيما الحرور، سكنجبير، التوم بودره، الكروية، الملح، وتاني درت زوج ورق تاع رند، وشوية تاع زعفران، وشوية تاع ما كيما نقولوا عوض ربع كاس تاع ما هذا مكان. وزدت تاني شوية تاع معدنوس كان عندي congelé و c'est bon. هادو هما المقادير اللي دائما نديرهم في هذه القدرة. الحاجة المليحه تاني الزاوجه اللي مليحة فيها ما نكثروش الماء بزاف. صافي هنايا الخضرة وهذاك الزيتون يقعدوا يطيبوا غير في la vapeur تاعه. نبلعو تاني القدرة تاعنا بال papier aluminium وال papier cuisson. هنايا في حاله ما كنا دايرين غير morceau تاع دجاج معاه، ولا كاين اللي يدير كيما نقولوا هذا الطبق تاعه بلا لحم. انايا زدت له الكفتة، كانت عندي شوية تاع كفته congelée جبتها ودرت لها شوية تاع بصل وشوية تاع ملح هذا مكان، puisque راني دايرة les épices في الطاجين تاعي، ما بغيتش نزيد les épices في الكفتة. راكم عارفين لو كان نزيد شوية تمرر لهم ولا هذاك الحرور والبزوز ما يبغوليش ياكلوا لي الحاجة الحارة. هذا مكان. وكورته كويرات صغيرة كيما هكا ودرته في هذاك الطاجين وصايي بلحت الطبق تاعي. هنا راني زدت الماء déjà راني ذكرتها لكم في الطريقة تاع التحضير. ان شاء الله بركة تكونوا فهمتوا الطريقة تاع التحضير. واللي راكم تتفرجوا علينا الفيديو تاعنا حتى الان نشكركم بالبزاف اللي راكم تتبعوا لي في القناة، ونحييكم تحية خاصة ونقول لكم مرحبا بكم في القناة تاعي، وديروا لنا j'aime وديروا لنا اشتراك فضلا وليس امرا الى عجبكم الفيديو تاعي ولا عجبتكم تاني القناة تاعي. وكتبوا لي تاني تعليقات مشجعه ولا انتقادات تاني بناء، نجم ندي الاراء تاعكم ونغير من الافكار ولا اي حاجة نبغي نزيدها لكم في المضمون تاني، وتاني كيما نقولوا في المحتوى. كيما هكا روحت مباشرة دروك كي درت الفطور تاعي وخليته يطيب، درته في الكوشة، راكم عارفين يشد الطياب هذاك الطاجين. روحت ندير الخبز تاعنا تاع الدار سائل، هنا ما درتاش ينعجن وما درتاش يندلك، هنايا بدون دلك وبدون تعب. هنا ديريه سائل كيما من ديريه البيسكوي، ما تغبنيش روحك بزاف. درت الفرينة تاعي على حساب المقدار تاع العائلة، كيما نقولوا على حساب الافراد تاع العائلة. وزدت هنايا زوج مغارف تاع خمارة. راكم عارفين راه البرد دائما نزيدوا شوية تاع الخماره، هنايا ما غاديش تطلع عنا بالخف puisque ما راه البرد. زدت مغرف تاع سكر على هذيك الخماره باش تتفاعل لنا الخميره تاعنا، وما درتش الزيت هنا، ما نديرش الزيت فيه. والملح تاني على حساب الاذواق تاعكم، ما تكثروش الملح خاطر كي راهي سائله تنجموا هنايا نلعب لكم الملح وتملحوا الخبز تاعكم. ça y est ضربتها مليح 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 بال fouet ولا بليدينا ولا كيما تبغوا نتوما، على حسب الطاقة تاعكم. ومن بعد هنايا درت له البلاستيك وخليته على جهة يخمر هذاك الخبز. كي خمر لنا المرة الاولى، قلعت هذاك البلاستيك وعاود ضربته كيما من نضربوه سفنج. راكم عارفين الطريقة، وان شاء الله تكونوا فهمتوا، وان شاء الله تكونوا فهمتوني، وكتبوا لي في les commentaires. و même تاني هذا الخبز صحي، على الاقل تعرفوا شراكم ديروا فيه. وواحد تاني يبغي ياكل الخبز تاع الدار، ووليداتنا تاني مادامهم راهم في الفروض، ربي قلت لكم ينجحهم لكم ان شاء الله يا ربي، كي يجوا يصيبوا الخبز حامي كيما هكا، ويصيبوا طويجين تاني ابنين وزين. على الاقل الواحد يدير لهم مرة في السيمانة ولا مرتين خبز تاع الدار. راني عارفه باللي كاع راكم لاهين وكاع عندكم الوقت تاعكم ضيق، وان شاء الله الله يقدركم والله يكون في العون تاعكم. هنا كي خمرت لنا ça y est درته في السني تاعنا اللي غادي ندير فيه، ادهنته غير بالزيت ولا تنجموا ديروا غير papier cuisson. ومن بعد جبت حبه تاع بيض ضربتها مليح باش نديرها في الوجه باش ما يجيناش الخبز تاعنا غير هكا كينا ناشف، واللي ما عندهاش البيض تنجم طيبة غير هكا كينا. المهم يكون خبز تاع الدار حامي وبنين وكي تاع العادة والعوايد. وهنايا زدت من الفوق هذاك البيض، زدت حبه طيبة وزدت السانوج، واللي ما عندهاش تاني ينجم يخلي غير هكا، ديروا غير السميد من الفوق ونعمة كريم، ويا ربي يدومها ولا تحرمها من الزوال. ها هو الخبز تاعنا راه طاب بعد ما خمر لنا الخميره التالية الاخيرة، وحميت له الكوشة fort، يكون هنا الكوشة نكون محميتها درجه عالية، ومن بعد نرميه يطيب ونقص له شوية. بعد ما يطيب لنا من تحت نقص له من الفوق. هنا تاني ها هو راه الطاجين تاعنا تاع الزيتون تاني راه واجد، ها هو راه مجمر وبنين ما يلصقناش في هذا القدرة كيما راني نوريكم. ان شاء الله برك برك تجربوا الوصفات، هادو الوصفات تاني انا راني درتهم من قبل وعجبوني وراني نعاودهم تاني معاكم. ان شاء الله برك يكون عجبكم الفيديو تاعي والوصفات تاوعي تاع نهار اليوم، ونقول لكم شهيتكم في الجنة وبصحتكم، واسمحوا لي لخاطرش هذا هو المحتوى تاعي. وسلام.